هذه الحملة لصالح زبائن ستريم 100%، وذلك للاستفادة من تصليح مجاني لأجهزتهم الخارجة عن الضمان، سواء مع انتهاء فترة الضمان التي تقدر ب5 سنوات، أو مع انكسار الشاشة الذي تخرج الجهاز بطبيعة الحال عن الضمان تلقائيا. هذه من جهة، ومن جهة أخرى قمنا بهذه الحملة لتوطيد العلاقة مع زبائننا وإعطائهم ثقة بخدمة ما بعد البيع لشركتنا. تلقينا 3700 تسجيل، من بينهم قائمة الانتظار التي سيتم معالجتها في أقرب الأجال إن شاء الله. من هذه الحملة الزبائن كانوا يعني فرحانين بهذه الحملة، خاصة التعليق اللي كان أنه الحملة تقريبا الوحيدة اللي سمعوا بها في هذا المجال، يعني بهذه الحملة أنه تريباري لي برودوي خارجين عن الضمان. قمنا بتصليح أزيد من 1000 شاشة والعملية متواصلة. يعني مبادرة حسنة، واحد يقول مبادرة حسنة وصافي بليزير. يعني احنا كنا فاقدين الأمل في التلفزيون هذا، يعني كنا نقولوا ريبارابل، وكي داروا لنا كيما احنا نقولوا هذه المبادرة يعني حاجة طيبة. كانت يعني مهلة قصيرة، وكانت يعني خدمة يعني جيدة ممتازة. بون بور لا ريباراسيون دونك يشعلوا لي بانات شغل يبانوا جديد، وانا جو ماتوندي با كنت حنا ميم باسكو قالوا رحت نسقمو اشاك فوا يقولوا لي بلي 2 مليون 3 مليون لافيشور باش غادي نرميه. كي شفت هاد البيسيتي شغل ان غيف رياليزي الحمد لله بيان سور غراتويتمون بيان سور. هذه هي ويعطيهم الصحة. ديجا عندي وحدة نستلم في الدار، هذاك قاضي بيان، وهذا تكسر لي دونك شحال نسقمو باسكو قالوا لي 3 مليون 2 مليون اي دمي لافيشور. دونك هذيك شفت بليسيتي ميم كي جيت حطيت ما قلت سي با فري، ما يعيطوا لي ما والو. خاش يعطيهم الصحة ربي يبارك.